السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد لي وقت حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد و vlog جديد. مثل ما تكونوا شايفين انا هلا يا جماعة الخير على البحر، وطبعا اليوم الجو كثير شوب، فقلت لاخذكم جزء ثاني بجولة على البحر. خليكم معي. لكن حدا عم يشاهدني لاول مرة تنسوا تدعمونا ب like و share و subscribe حتى يوصلكم كل شيء جديد. ويلا حتى نبلش جولتنا. طبعا انا هلا رايح على البحر، تمام؟ راح اخذكم جولة طبعا وراح افرجيكم جنينة البحر. جنينة البحر طبعا يا جماعة الخير جنينة كثير هون كبيرة طبعا ومشهورة بمنطقة البحر. هلا حاخذكم عليها جولة وراح افرجيكم اياها بالكامل. البحر يا جماعة الخير، حديقة البحر. وهلا راح اخذكم على الشاليهات وراح ناخذكم طبعا على البحر، افرجيكم المنطقة كلها. شايفين ما شاء الله ما اكبرها، شايفين؟ شوفوا على الجو الرايق هنيك. شوفوا في قعدات، طبعا عاملين قعدات، حدا حابب يقعد يشرب قهوة، يقعد يشرب شاي، طبعا عاملين قعدات رايقة. طبعا هي الجنينة يا جماعة الخير تتميز بشو؟ تتميز انه اذا انت وعيلتك حابب تجي تقعد بهالجنينة، طبعا بتجي انت وعيلتك بتسهروا احلى سهرة هون. طبعا الناس اغلبية الناس بيجي يوم الخميس ويوم الجمعة بيقعدوا بيسهروا، طبعا بيشووا، ناس طالعة رحلة طبعا بيجوا بيقعدوا هون، واصدقاء طبعا بيجوا بيتجمعوا لحالهم هون، بيجوا بيقعدوا هون. فهي جنينة كثير روعة ولا يا عم حمودة؟ هلا طبعا خلصت من الجنينة يا جماعة الخير، وراح اخذكم اورجيكم الشاليهات، طبعا منطقة الشاليهات. انا هلا طبعا هي الجنينة صارت وراي، تمام؟ وهلا رايح حتى افرجيكم قسم الشاليهات وبعدين نطلع على البحر. خليكم معي، ولكل حدا عم يشاهدني لاول مرة like و share و subscribe حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا حتى افرجيكم الشاليهات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا، اللهم صل على النبي. شايفين؟ شايفين على الشاليهات يا جماعة الخير؟ طبعا هون اسعار الشاليه يا جماعة الخير اسعار خيالية. شوفوا لي على الشارع ما شاء الله. وهي الجنب الثاني شاليهات كتير محترمة ما شاء الله تبارك الرحمن. راح فوت انا بشارع ثاني لحتى كمان صور لكم كذا شاليه. خليكم معي يا حبايب قلبي، وبعدين مشان نطلع على البحر. شوفوا لي على البي ام ما شاء الله اللي وراي، شايفين؟ شايفين؟ شوفوا على الشاليه بشارع ثاني. شوفوا ما شاء الله، اللهم صل على النبي. شايفين؟ شايفين التشطيب والتنفيذ، اللهم صل على النبي. شوفوا على الرواق تبارك الرحمن. شايفين يا جماعة الخير؟ شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 حبايب قلبي ما شاء الله. اي حدا فيكم حيسألني شو اسم المدينة اللي انا قاعد فيها، طبعا المدينة اسمها مدينة دمياط الجديدة. هاي بمصر يا جماعة الخير، مدينة كتير حلوة ومنطقة سياحية عامة، بشكل عام منطقة سياحية ومنطقة راقية، وسعرها كتير حلو. يعني سعر الإيجارات هون كويسة معقولة. في أماكن كتير بتكون غالية، هي سعر المنطقة هون سعرها متوسط طبعا، وسعرها كتير مناسب لأي حدا حابب يجي يعيش بالمدينة. ضيفتنا على كمان قسم شارع ثالث طبعا. شوفوا ما شاء الله هي الشاليهات طبعا يا جماعة الخير، هي كلياتها بتطل على البحر. شايفين؟ هي بقى بتطل على البحر. هلا صار وراي البحر، حفرجيكم البحر يا جماعة. هلا هون في تل اذا شايفينه يا جماعة الخير، هذا التل هون كمان في حديقة صغيرة، اي حدا حابب يجي هو واصدقائه وهو وعيلته طبعا بيقعدوا فوق. طبعا هذا التل بيطل على البحر، والبحر اذا مبين معكم صاير هنيك البحر، شايفين يا جماعة الخير؟ وصاير وراي الشاليهات، شوفوا هي كلها شاليهات، شايفين؟ طبعا هون المنطقة لسه ما خلصت، لسه ما تنفذت بني. المنطقة يا حبايب قلبي لساتها عم تتنفذ، يعني لسه المنطقة هي ما خلصت. طبعا يا حبايب قلبي المنطقة هي فايتة بمشروع 150 مليون جنيه، منطقة بس الشاليهات البحر، يعني بيطلعوا على الدولار، اللهم صل على النبي، تقريبا اللهم صل على النبي بيطلعوا شي 10 مليون دولار، بيطلعوا شي 10 مليون دولار. يعني فايتة هاي المنطقة لسه بمشروع ضخم. طبعا هي الشاليهات كلها رح تتنفذ على الاخر، ما في شاليه الا ما راح يكون متشطب، وما في شاليه الا ما راح يكون متنفذ كله على الاخر. وهي طبعا هلا حفرجيكم المنطقة الصحراء، طبعا حيعملوا فيها حديقة. شايفين هي الصحراء حبايب قلبي؟ طبعا هي الصحراء لسه بدي يعملوا فيها حديقة هون، وبدي يعملوا ملاعب ونوادي مثل ما يكون شايفين، يعني لسه منطقة ما خلصت، فايتين فيها مثل ما قلت لكم بمشروع ضخم. فالله يقدرهم يا رب، والله يحفظ البلد. وشعب مصر اخواتنا وحبايبنا على دماغنا. والله بلد كتير حلوة ما شاء الله. هذا عايش بسوريا عم يفكر يسافر، بنصحكم تجوا على مصر. مصر كتير والله العظيم كشعب كبلد اخوة، والله العظيم ما بتحس حالك قاعد بغربة، بتحس حالك قاعد ببلدك. طبعا بلد كتير نظيفة وراقية، لك وشعبها يا اخي والله بتحس حالك قاعد ببلدك. قد ما حكينا على شعبها، شعبها طيب ومحترم وخلوقي، لك وبيعطيك، ما بياخذ منك، بيعطيك، بيعطيك على قد ما تقول بيعطيك، يعني محبة، حنان يا اخي، يا اخي والله بيحطوكم على روسكم الله وكيلكم. شعب طيب، شعب اهل مصر، شعب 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 كثير كثير طيب. أنا طبعا صار لي بمصر 12 سنة، يعني عشت بمصر أكثر ما عشت بسوريا. أنا طالع من سوريا وأنا عمري 10 سنين، وأنا هلا صار لي 12 سنة بمصر، يعني هلا أنا عمري 22 سنة، عشت بمصر 12 سنة. صراحة حاسس حالي إنه قاعد ببلدي، ما حاسس حالي ببلدي. والله الحمد لله. أهم شيء الصحة والعافية، وأهم شيء إنه عايشين ببلد ما عم يحسسونا إنه عايشين بغربة. طبعا هلا أنا راح أصور لكم شاطئ البحر، وصلت أنا على شاطئ البحر، صاير وراي الشاليهات إذا تنتبهوا. البحر يا جماعة الخير، شوفوا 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 على الشط ما شاء الله، شوفوا شوفوا على الأجواء، شايفين؟ طبعا نحن هلا يا جماعة الخير بالشتاء، نحن هلا فصل الشتاء مو صيف، بس اليوم الدنيا كتير حمى. شوف خير الله، شوف هذا التل اللي قلت لكم عليه، تمام. وهي المنطقة كتير كبيرة، منطقة كتير كبيرة. شوفوا الشاليهات، هي كلها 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 شاليهات، شايفين؟ يعني الواحد بده يكون معه سيارة أو مسكليت حتى يفتح المنطقة كلها. طبعا منطقة كتير كتير كبيرة يا جماعة الخير. فاتمشى على الشط، والله إذا المي دافية يمكن انزل اسبح، مثل ما أنا هيك انزل اسبح. طبعا منطقة كتير كبيرة يا جماعة الخير، وأنا اليوم ما معي سيارة حتى أحكي لكم المنطقة كلها وأصور لكم إياها. فإن شاء الله بإذن الله الفترة الجاية راح أسوي لكم كتير فيديو حلو، كتير فيديو حلو على منطقة البحر كمان. المنطقة كتير كبيرة، حتى فيها نوادي وفيها كافيهات وفيها مطاعم وفيها شاليهات، يعني منطقة كتير كبيرة، مساحتها كتير كبيرة. وفيها مول، وفيها هلا مول لا كمان عم ينعمل جديد، وفيها أكثر من مول يعني، وفيها قرية، قرية سياحية طبعا، فيها ملاهي، يعني في مناطق كتير كبيرة موجودة على البحر. فإن شاء الله الفترة الجاية رح أصور لكم كل شيء، وراح أعطيكم كل شيء بالتفاصيل. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا على الرواق. وأنا خالص شغلي وطلعت، قلت لازم أطلع على البحر وأصور لكم على البحر. شايفين؟ شوفوا ما شاء الله البحر، وصلنا على البحر. وصلنا لاخر مقطع من الفيديو. لا تنسى اذا عجبك الفيديو تعمل like و share و subscribe حتى توصلك كل شيء جديد. كان معكم فيصل قسطي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.